الفيديو ده هو جد شويتين بسبب ان في كارثة كبيرة احنا داخلين عليها ومحدش واخد باله منها، وانت ممكن تكون جزء من الكارثة دي. الجيل اللي موجود دلوقتي اللي للأسف نسي الكمبيوتر وبقى بيستخدم الموبايل. الجيل ده يعني عايز اقول لكم، لو انتوا فاكرين ان الأمية هو اللي ما بيعرفش يقرأ ويكتب، فالكلام ده سليم، ولكن ده كان زمان. في الأيام دي هي الأمية التقنية، الأمية الناس اللي ما بتعرفش تتعامل مع الكمبيوتر. فكرة ان يبقى واحد ما بيعرفش يستخدم الكمبيوتر دي كارثة كبيرة. ويعني اتمنى ان انت اللي بتسمعني ما تكونش واحد منهم، ما تكونش حياتك كلها على التليفون. حتى لو هتقولي ان انا بستخدم الموبايل في حاجة مفيدة او ان انا بتعلم عليه او بعمل اي حاجة، اقول لك لا، لازم تتعلم ان انت تستخدم الكمبيوتر. طب تعالى نفهم هي المشكلة دي ظهرت منين وازاي ما تكونش واحد من الناس اللي مدخلانا في الكارثة دي. فيلا بينا نشوف الفيديو ده، بس ما تنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وحط لايك في السكه كده، ويلا بينا نتكلم. للاسف احنا في الزمن ده بنعيش وسط مجموعه كبيره من الجهله، ودي مش مبالغه. دلوقتي ما بقتش الأمية إن أنت ما بتعرفش تقرأ وتكتب، لا، هي الأمية بقت إن أنت مش عارف تستخدم الأدوات التقنية اللي موجودة حواليك. وللأسف الناس فاكرة العكس، الناس فاكرة إن الجيل ده هو بيعرف يتعامل مع التكنولوجيا، ولكن الحقيقة لا خالص. الجيل ده ولا بيعرف يستخدم تكنولوجيا ولا بيعرف يتعامل مع حاجة، هو بيعرف يكون مستهلك، ما بيعرفش يكون منتج. يعني فكرة إن أنت متعود إن أنت تستخدم الموبايل، قولي إيه نوع الإنتاج اللي أنت ممكن تعمله من على الموبايل؟ طيب تعالى نفهم واحدة واحدة هو ايه اللي كان بيحصل زمان وايه اللي وصلنا لكده. زمان لو تفتكر كده في بداية الألفينات، يعني من أول 2000 لحد 2010 كده، لو أنت من الجيل اللي بعد كده فأنت ممكن تكون ما عشتش الكلام ده، ممكن نقول لحد 2015 يا سيدي. كان شيء أساسي في البيت الكمبيوتر، كان لازم كل بيت بيكون فيه كمبيوتر، وكان بالنسبة لنا دي الحاجة التكنولوجية اللي موجودة في البيت، أو الحاجة اللي أنت لازم تتعلمها ولازم تستخدمها، ودي الحاجة اللي هي بقت زي الموبايلات دلوقتي كده في الزمن الحالي. وكنت حتى بتلاحظ إن الأهالي زمان كانت بتهتم إن هي تعلم ولادها اوفيس واي سي دي ال، وكان في كورسات كده كانت منتشره زمان اللي هي خصوصا الاي سي دي ال. الاي سي دي ال دي كانت بتعلمك يعني ازاي تتعامل مع برامج الاوفيس والوورد والاكسل والبرامج بتاعت الاوفيس، يعني ازاي تتعامل مع الكمبيوتر بشكل عام. كل الحاجات دي اختفت دلوقتي ما بقاش في من الجيل الحالي ناس بتعرف تعمل الكلام ده الا قليلين جدا. بدأنا واحده واحده الدنيا تتطور اكتر وتتحول الكمبيوترات لموبايلات، ان يبقى الموبايل اللي معاك السمارت فون، وهو الحقيقة مش سمارت ولا بتاع، هو يعني هو جهاز خلانا احنا اللي اغبياء. ولكن التكنولوجيا دي بدأت تتحشر كده في جهاز صغير في ايدك اللي هو الموبايل، وبدأت الناس تهمل الكمبيوتر وتهمل الاساسيات اللي لازم تعرف تستخدمها. هي دي اللغة بتاعت العصر بتاعتك، يعني ما ينفعش ان انت تشتغل او تعمل اي حاجة غير بيها. فبدأت الكمبيوترات دورها في الاستخدام اليومي، مش هقولك دورها عموما، لا، دورها في الاستخدام اليومي بدأ يختفي، وبدأت الموبايلات تنتشر. وبقى الجيل الحالي في منهم كتير ما بيعرفش يفتح الكمبيوتر أساسا. انت متخيل الكارثة اللي احنا فيها؟ يعني تلاقي الجيل الحالي تقول له يفتح فيسبوك واتساب مش عارف ايه، الدنيا جميلة، لكن تعالى اكتب لي سطر على الوورد يقول لك ايه الوورد ده اصلا. دي مصيبة سودة، يعني دي كارثة الناس مش مدركة حجمها. لو انت واحد منهم انا بقول لك اهو، حاول تتعلم، حاول ان انت تستخدم الكمبيوتر. هتقول لي انا معيش فلوس اجيب كمبيوتر، هقول لك اي كمبيوتر اتعلم عليه، حتى لو كمبيوتر ارخص حاجة واقدم حاجة عندك تقدر تتعلم عليها عادي. اتعلم الاساسيات على الاقل. لكن ما ينفعش ان انت تكون عايش في الوقت الحالي وما بتعرفش تستخدم الكمبيوتر، ما ينفعش. دي مش حاجة احنا بنتناقش فيها ولا لا، هو ما ينفعش، انت كده جاهل، حرفيا انت جاهل. احنا دلوقتي عايشين في عصر الأمية الرقمية. انت دلوقتي واحد بيعرف يستهلك المنتجات اللي الناس اللي بره هم اللي بيعملوها لك، انت بتستهلكها بس. لكن ان انت بقى تبقى فاهم هي اتعملت ازاي، تبقى فاهم ازاي تستغل المنتجات اللي هم عملوها دي في ان انت نفسك تعمل منتجات غيرك يستهلكها، مفيش، انت بتستهلك بس. طيب هي المشكلة بدأت منين؟ المشكلة بدأت زي ما قلت لك كده من شوية، ان بدأت الموبايلات تنتشر،
وبدأت الأجيال الجديدة تركز بقى مع التيك توك والفيسبوك والواتساب والكلام الفارغ ده كله، وبدأوا بقى يشوفوا ان هم عايزين يعملوا ريلز ويعملوا مش عارف ايه، فبدأ الاهتمام يكون للموبايل. وطبعا الاهالي هي في منها كتير ما بتبقاش واخده بالها من النقطه دي، وفي منهم بيبقى اللي هو تمام هو مش فاهم اصلا فرق، فاللي هو تمام موبايل ماشي زيه زي الكمبيوتر، فاكر ان ده نوع من انواع التطور او التقدم اللي حصل في الاجهزه. هو فعلا ده نوع من انواع التطور، ولكن تطور يخليك انت ترجع لورا، هو تطور مؤذي. فتخيل انت لما يبقى الشاب عنده 14 سنة ولا 12 سنة، الفترة اللي هي السن اللي هو ايه من 10 سنين كده وانت والله واقل من كده كمان بيبقوا ماسكين موبايلات. بس تخيل انت ان الجيل ده هو ما يعرفش حاجة عن التكنولوجيا غير الموبايل اللي في ايده، هو ما يعرفش حاجة عن التكنولوجيا غير التيك توك، ان هو كل اللي عايز يعمله ان هو يعمل ريلز ويعمل حاجات غبية، حاجات ملهاش لازمة، ويعرضها ويقعد بقى يعمل ليب سينك ويتنطط قدام التيك توك والكلام الفاضي ده. طب ايه احنا رايحين فين؟ يعني اخرتها ايه؟ انت دلوقتي عملت فيديو من الفيديوهات، قدمت لي انا ايه القيمة اللي عادت على المجتمع؟ او انت فين الاثر اللي انت سبته؟ انت ما عملتش حاجة يا سيدي. بلاش انت دلوقتي كشخص عقليا كده انت عندك ايه من معلومات في دماغك بتقدر ان انت تستخدمها؟ ما بقولكش تستخدمها في شغل، لا انت كشخص ايه النقطة اللي انت مثقف فيها في المجال التقني؟ وما تقوليش انا مثلا ما بحبش المجال التقني، ما فيش حاجة اسمها بحبه وما بحبش. انت دلوقتي يعني ده فرض عليك، عارف اللي هو انت بقيت محطوط في الحياة دي، فانت لازم تتعلم ازاي تتعامل معاها، لان للأسف ده بقى شكل حياتنا، وللأسف هو المستقبل كله هيبقى في الحاجات دي. فما ينفعش ان انت تهمل كل ده وتعتمد لي على جهاز هو بيشجع على استهلاك محتوى واستهلاك منتجات ايا كان نوع الاستهلاك، ولكن انت كشخص انت ما بتتعلمش حاجه، ما بتستفدش حاجه، ما بتنتجش حاجه. ولو بتسمي الفيديوهات والريلز والحاجات اللي انت بتعملها على الموبايل بتاعك انتاج، فاحب اقول لك ان انت غلطان. وانا ما اقصدش هنا الناس اللي بتستخدم الموبايلات وهي فاهمه في الكمبيوتر، لا انا اقصد الناس اللي هي ابيض في الكمبيوتر، اللي هو ما بيعرفش يشغله حتى. خلي بالك انت داخل على كارثة كبيرة. يعني الفيديو ده انا بحاول افوقك، ولو اللي بيشوفني اب او ام خلي بالك من عيالك، وحاول ان انت تجبره انه يتعلم الكمبيوتر، حاول ان انت توجد له كمبيوتر قدامه، لازم يتعلم يشتغل على الكمبيوتر، ولازم يتعلم الاساسيات بتاعه الكمبيوتر. وانا عشان اساعدكم القناة التانية بتاعتي اللي هي متعلقة بالتكنولوجيا بالمجال ده عموما، هعمل فيها اساسيات الكمبيوتر زي دورة كده صغيرة مجانية على اليوتيوب، بحيث ان انت تقدر تعلم ابنك، او انت شخصيا لو ابيض خالص تقدر ان انت تتابعها وتتعلم منها. تلاقيني سايب لك اللينك بتاع القناة في الديسكريبشن، وهتلاقيه في اول كومنت. تخيل كده ان انت كبرت شوية واتخرجت من الكلية، او ليه اتخرجت وانت لسه في الكلية الدكتور بتاعك طلب منك تعمله بحث، مش هتعمله له على الموبايل. ده في كارثة تانية بقى، ودي عايزة لها فيديو لوحده، وهو استخدام شات جي بي تي والذكاء الاصطناعي عموما. احنا دلوقتي اتحولنا من اننا بدل ما بنشتغل بنخلي الذكاء الاصطناعي هو اللي يشتغل. انت متخيل ده معناه ايه؟ معناه ان انت قريب جدا، ما يعني سنة سنتين ثلاثة وانت كشخص ملوش لازمة. ما الذكاء الاصطناعي عارف يعمل ده. انت ايه بتكتب يعني كلمتين عليه، ما هي صوابعي اللي بتكتب هي صوابعك اللي بتكتب، مش هتفرق في حاجة. انت بقى كشخص اضفت لي ايه؟ ما اضفتليش حاجه، الذكاء الاصطناعي هو اللي اضاف. طب ما شكرا، انت لازمتك ايه بقى؟ ما هكتب انا اللي انا عايزه واعمله وخلصنا. فدي كارثه تانية هنبقى نتكلم فيها، ولكن خلينا في الموضوع بتاعنا دلوقتي. الدكتور بتاعك او المديرك في الشغل ايا كان طلب منك انك تعمل له بحث، تعمل له تقرير، تعمل له اي حاجه، مش هتعمله له على الموبايل. ما احنا برضو نعل الكلام، مش هيتعمل على الموبايل، هتضطر ان انت تستخدم الكمبيوتر. هتقعد قدامه، لو انت من الناس اللي اتكلمنا عليها من شويه، انت هتقعد قدامه حرفيا جاهل، انت مش عارف تشغله اساسا. وعايز اقول لك انا قابلت من الناس دي كتير، ويعني عايز اقول لك ان هم اساسا ما بيبقوش حابين يتعلموا، والانسان مننا عموما هو ما بيتعلمش غير لما ودنه بتتقرص. فانا جاي بلحقك وبقول لك اتعلم قبل ما تتحط في موقف من المواقف دي وتلاقي نفسك مش عارف تعمل حاجه ولابس في حيطه. طيب ليه الموبايل مش كفاية؟ الموبايل مش كفاية لأنه هو حاجة كده جانبية، هي حاجة أنت بتستخدمها عشان تسهل لك بعض المهام، ولكن هي مش أداة شغل. الموبايل مهما كان هو موبايل،
ما ينفعش تعتمد عليه اعتماد كلي في شغل. هتقول لي بس انا بصور وبمنتج وبعمل مش عارف ايه، هقول لك حتى في دي هتلاقي ان الكاميرا بتديك قدرات احسن، بتديك امكانيات اعلى، وهتلاقي ان المونتاج على الكمبيوتر مختلف تماما عن المونتاج على الموبايل، مهما كانت قدرات الموبايل بتاعك ومهما كانت امكانيات البرامج اللي بتنزل على الموبايل. ده في حته وده في حته. عمرك ما هتشوف واحد شغال ويعني شغال فعلا بمعنى كلمه شغال وما عندوش كمبيوتر او ما عندوش لابتوب. فكره ان انت ما عندكش لان ربنا ما كرمكش بشويه فلوس تقدر تشتري بيهم جهاز، تمام، دي حاجة يعني انت بتحاول ان انت توفرها، فتمام. كان انا بتكلم عن الناس اللي شايفة ان الكمبيوتر دلوقتي ما بقاش ليه لازمة، لان انا بسمع الجملة دي كتير. تلاقيه يقول لك يا عم الكمبيوتر ايه ما ملوش لازمة. هو ايه اللي ملوش لازمة؟ مفيش الكلام ده. ما ينفعش ان انت تكون عايش بالعقلية دي في 2025. ما ينفعش ان انت تكون جاهل باستخدام الكمبيوتر. كلمة أخيرة كده عشان ما تفهمنيش غلط، أنا مش ضد الموبايلات ومش ضد التابلت ومش ضد الأجهزة دي كلها، بالعكس، ولكن أنا ضد استخدامها بشكل استهلاكي. أنت دلوقتي هتستخدم الموبايل بتاعك، هتستخدم التابلت، هتستخدم أي جهاز ذكي، مع اعتراضي على كلمة ذكي دي، ولكن هتستخدم أي سمارت فون، أي حاجة من الحاجات الأندرويد iOS أيا كان، استخدمها لصالحك. يعني حاول تستخدمها كمساعد شخص ليك، كحاجة انت بتقدر تعمل بيها مهام بسيطة بشكل سريع، ولكن ما تبقاش هي اساس يومك. الاجهزة دي مش عايزة تغنيك عن الكمبيوتر وعن اللابتوب والشغل الحقيقي. وعايز اقول لك ان انت ما تقوليش مثلا انا معايا تابلت فهم بيقولوا عليه كمبيوتر لوحي فتمام. لا، هو التابلت عبارة عن موبايل بس بشاشة كبيرة شوية، فبرضه التابلت ما يعتبرش كمبيوتر. لازم تتعلم على كمبيوتر او لابتوب، تعلم الاساسيات. متنساش ان انت تشترك في القناة التانية اللي هي متعلقة بالتكنولوجيا والكلام ده، هعمل عليها دورة للأساسيات بتاعة الكمبيوتر، لأن الموضوع ده فعلا كارثة كبيرة واحنا داخلين على مصيبة. يعني تخيل انت كده كمان 20 سنة ولا حاجة، لما الجيل اللي بيفهم في البرمجة والجيل اللي بيفهم في المونتاج ايا كانت الحاجة اللي بتتعمل على الكمبيوتر، الجيل اللي بيفهم في الحاجات دي كله يكبر وخلاص ما يبقاش بيشتغل، ويفضل الجيل اللي معتمد على الموبايل في حياته كلها. تفتكر هيحصل ايه؟ تفتكر هيبقى في شغل اصلا ولا لا؟ ولا تفتكر ان احنا هنفضل مكاننا ويمكن كمان هنقع كمان وغيرنا هيسبقنا؟ وانا مش عايز اقول مين غيرنا عشان يعني اليوتيوب والفيديو انتوا فاهمين قصدي. يعني انا شايف ان احنا بنموت نفسنا بنفسنا. لو انت عندك حد يعني صغير شوية في السن، حاول ان انت تفهمه، تفرجوا على الفيديو ده حتى، او حاول ان انت تفهمه الموضوع وتعلمه الكمبيوتر وهو لسه كده صغير، لسه بدري، قبل ما يبتدي ان هو يتلهى بقى في التيك توك والانستجرام والكلام الفاضي ده. ولو انت شخصيا من الناس اللي اتكلمنا عليهم في الفيديو، فابدأ من النهاردة ان انت تتعلم اساسيات الكمبيوتر. عندك كمبيوتر ايا كان قديم ايا كان استخدمه، ما عندكش حاول ان انت توفر فلوس وان انت تشتري واحد. وانا بقول لك اهو روح اشتري ارخص حاجه، المهم ان انت تكون عارف اساسيات الكمبيوتر. وبالمناسبه لو انت عايز تتعلم برمجه، عايز تتعلم اي حاجه من الحاجات دي، انت مش محتاج امكانيات عاليه اساسا. الحاجه الوحيده اللي انت بتحتاج فيها امكانيات عاليه هو لو انت هتشتغل مونتاج بقى بريمير و3 دي والانيميشن والكلام اللي زي ده. لكن لو انت هتتعلم اساسيات وورد واكسل والحاجات الجميله دي مع شويه برمجه مع مش عارف ايه، انت مش محتاج جهاز غالي، اي جهاز هيشغلك. متنساش ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. متنساش ان انت تكتب لي رايك في الكومنتات، يعني مهتم جدا ان انا اسمع رايك، فاكتب لي رايك في الكومنتات. اشوفك الفيديو اللي جاي. سلام.